اهلا بيكم في فيديو جديد من قناة نسرين هاند ميد كروشيه. النهارده هنعمل مع بعض المربع الجميل ده. المربع بتاعنا بيتعمل من غرزة البوب كورن وكمان غرزة الكلاستر. تقدري ان انتي تعملي الحجم اللي انتي عايزاه او تشتغلي مربعات صغيرة وتشبكيهم في بعض وتدخليه طبعا في كذا استخدام. اتمنى ان شاء الله ان المربع يعجبكم. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. انا هشتغل بخيط اليز بيبي وهستخدم ابرة رقم 3. هبدأ اعمل الماجيك سيركل بالشكل ده كده، واسحب الخيط وهبتدي اشتغل جوه الحلقة بتاعة الماجيك سيركل. انا هشتغل 8 كلاستر، ما بين كل كلاستر والتانية في غرزتين سلسلة. فهبدأ ان انا ارتفع غرزتين سلسلة. غرزتين السلسلة دول عبارة عن عمود بلفة انا مش مكملاه، ان الكلاستر بتاعتي من 3 عواميد بلفة. ده كده يعتبر اول عمود انا مش مكملاه، وهدخل في الحلقة اشتغل كمان عمود بلفة ومش هكمله، كمان هشتغل عمود بلفة ومش هكمله. بالشكل ده معايا 3 حلقات، هلف واخرج ال3 حلقات مع بعض. دي اول كلاستر معايا، وبعد كده هرتفع غرزتين سلسلة وهشتغل في نفس الحلقة تاني كمان كلاستر من 3 عواميد. ده كده اول عمود ومش هكمله، وهدخل اشتغل تاني عمود ومش هكمله، وهلف واشتغل تالت عمود ومش هكمله. معايا 4 حلقات، هلف واخرج ال4 حلقات. دي كده تاني كلاستر معايا، وبعدها هرتفع غرزتين سلسلة وهكرر تاني. هدخل اشتغل الكلاستر التالتة من 3 عمود بلفة ومش هكملهم للنهاية. ده اول عمود ومش هكمله، تاني عمود ومش هكمله، تالت عمود ومش هكمله. معايا 4 حلقات، هلف واخرج ال4 حلقات مع بعض بالشكل ده. بعد كده غرزتين سلسلة وهكمل كده بنفس الطريقة لغاية لما يبقى معايا 8 كلاستر جوه الحلقة بتاعت الماجيك سيركل وارجع لكم. بالشكل ده كده انا معايا 8 كلاستر جوه الحلقة، 1 2 3 4 5 6 7 8 بالشكل ده. وهبدأ اضيق الحلقة بتاعت الماجيك سيركل بالشكل ده كده، وهبتدي ان انا انهي السطر. منساش غرزتين السلسلة، وهبدأ اقفل هنا في القمة بتاعت غرزة الكلاستر بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. يبقى انا كده يعتبر خلصت السطر الاولاني، وهبدأ السطر التاني ابتداء من الفراغ هنا بتاع غرزتين السلسلة. فهدخل في الفراغ بغرزة منزلقة بالشكل ده، وهبتدي اشتغل اول ركن معايا. هبتدي برضو الركن بتاعي من 2 كلاستر، ما بين كل كلاستر والتانية فيه 3 سلسلة. فانا هبدأ ان انا ارتفع غرزتين سلسلة. ده كده اول عمود وانا مش هكمله لان الكلاستر بتاعتي من 3 عواميد، وهدخل كمان اشتغل تاني عمود ومش هكمله، تالت عمود ومش هكمله، وهلف واخرج 3 حلقات مع بعض بالشكل ده كده. دي اول كلاستر. بعد كده هشتغل 3 سلسلة وهدخل في نفس الفراغ تاني كمان هشتغل كلاستر تاني من 3 عواميد مش هكملهم للنهاية بالشكل ده كده. يبقى انا الركن بتاعي بشتغله من 2 كلاستر ما بينهم 3 سلسلة بالشكل ده. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة وهدخل في الفراغ التاني اشتغل 3 غرز عمود بلفة في نفس الفراغ. ده كده اول عمود، التاني، التالت بالشكل ده كده. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة. بعد كده هدخل في الفراغ اللي بعد كده هبتدي اشتغل الركن التاني. هشتغل الركن زي ما انا عملت هنا الركن الاولاني، هدخل في الفراغ ده اعمل الركن بتاعي اللي هو التاني من برضو 2 كلاستر. ده كده اول عمود ومش هكمله، وهدخل كمان اشتغل تاني عمود ومش هكمله، وتالت عمود ومش هكمله، وهلف واخرج ال4 حلقات. ده كده اول كلاستر معايا. بعد كده هرتفع 3 سلسلة هدخل في نفس الفراغ تاني اشتغل كمان كلاستر تاني من 3 عواميد بالشكل ده اهو. ويبقى انا كده عملت تاني ركن معايا بالشكل ده كده. وبعد كده هكرر هرتفع غرزتين سلسلة وهدخل في الفراغ اللي بعد كده هشتغل 3 غرز عمود بلفة في نفس الفراغ بالشكل ده.
غرزتين سلسلة، وهدخل في الفراغ اللي بعد كده هشتغل الركن التالت بنفس الطريقة برضو 2 كلاستر ما بينهم 3 سلسلة، والفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة، وهكذا هكمل كده لنهاية السطر. بالشكل ده كده اشتغلت الشكل بتاعي وعملت الاربع اركان بالشكل ده. واخر حاجة هنا انا اشتغلتها في الفراغ الاخراني 3 عمود بلفة. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة وهنهي السطر هنا عند القمة بتاعت غرزة الكلاستر بغرزة منزلقة بالشكل ده. يبقى انا كده نهيت السطر بتاعي، وهبدأ السطر اللي بعد كده برضو من الفراغ بتاع ال3 سلسلة، وهشتغل برضو اول ركن بنفس الطريقة، هرتفع غرزتين سلسلة، وبعد كده هشتغل عمود بلفة ومش هكمله، كمان عمود بلفة ومش هكمله، هلف واخرج ال3 حلقات. ده كده اول كلاستر معايا 3 سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ تاني هشتغل كمان غرزة كلاستر تاني من 3 عمود بلفة ومش هكملهم للنهاية بالشكل ده. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، هيقابلني هنا الفراغ بتاع غرزتين السلسلة، هدخل اشتغل فيه 2 عمود بلفة. ده كده اول عمود وده التاني. بعد كده هيقابلني ال3 عواميد بلفة، هدخل اشتغل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة بالشكل ده. ده كده اول عمود، التاني، التالت بالشكل ده كده. وبعد كده هدخل في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل فيها 2 عمود بلفة بالشكل ده. هيبقى توتال العواميد معايا 7 عواميد بلفة بالشكل ده كده. وبعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، يبقى انا هنا كبرت العواميد او عملت فيها زي تزايد، ان انا اشتغلت قبل ال3 عواميد 2 بلفة وبعدهم 2 بلفة، وفوق كل عمود اشتغلت عمود بلفة، بقى التوتال 7 عواميد بلفة. بعد كده اشتغلت غرزتين سلسلة، وهدخل بعد كده اشتغل الركن التاني من 2 كلاستر. ده كده اول كلاستر 3 سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ تاني اشتغل الكلاستر التانية برضو 3 عمود بلفة ومش هكملهم للنهاية بالشكل ده. وبعد كده غرزتين سلسلة، وهكرر بقى اللي انا عملته هنا هكرره هنا. هدخل في الفراغ ده اشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. بعد كده هدخل فوق كل غرزة من ال3 عواميد هشتغل عمود بلفة بالشكل ده كده. وبعد كده هدخل في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة، وبعد كده غرزتين سلسلة. وهكرر بقى هنا الركن التالت هشتغل فيه 2 كلاستر ما بينهم 3 سلسلة، وهكرر بنفس الطريقة لنهاية السطر بالشكل ده كده. انا وصلت لنهاية السطر، واخر حاجة اشتغلتها 7 عواميد بلفة. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة وهنهي السطر بتاعي في القمة بتاعت غرزة الكلاستر بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. يبقى انا نهيت السطر بتاعي، وهبدأ السطر الجديد برضو من عند الفراغ هنا بتاع الركن، وهبدأ الركن الاولاني بتاعي ارتفع غرزتين سلسلة واشتغل 2 عمود بلفة ومش هكملهم للنهاية. اعمل غرزة الكلاستر بتاعتي بالشكل ده 3 سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ تاني اشتغل كمان كلاستر من 3 عمود بلفة ومش هكملهم بالشكل ده كده. يبقى ده كده اول ركن معايا. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة. بعد كده انا هكرر اللي انا عملته في السطر اللي فات هعمله في السطر ده، بس طبعا عدد غرز العواميد بلفة معايا هيزيد، لان طبعا هنا دول 7، وهرجع هنا ازود 2 في الفراغ ده و2 في الفراغ ده، فهيبقوا 12 عمود بلفة. فانا كده هدخل هنا في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة بالشكل ده. وبعد كده هشتغل فوق كل غرزة من ال7 عواميد دول هشتغل فوقيها عمود بلفة. وبعد كده الفراغ بتاع غرزتين السلسلة هدخل اشتغل فيه كمان 2 عمود بلفة، وبعد كده غرزتين سلسلة، وهدخل اشتغل الركن بتاعي التاني من 2 كلاستر ما بينهم 3
سلسلة، وهرجع اكرر تاني 2 سلسلة، وهدخل هنا في الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة. في كل غرزة من العواميد دي هشتغل فوقيها عمود بلفة، وفي الفراغ ده 2 عمود بلفة 2 سلسلة. يعني هكمل بنفس الطريقة لنهاية السطر، وعدد العواميد هنا معايا هيبقوا 11 عمود بلفة. بالشكل ده كده انا نهيت السطر بتاعي، اشتغلت الاربع اركان وعملت العواميد بتاعتي ونهيت السطر، وابتديت السطر الجديد. عملت اول ركن من 2 كلاستر ما بينهم 3 سلسلة، وبعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، وهيبقى طبعا الاختلاف ابتداء من السطر ده بس هيبقى حاجة بسيطة. هدخل هنا في الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة بالشكل ده، وبعد كده هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض، كل غرزة منهم عمود بلفة. ده كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس بالشكل ده. وهاجي عند الغرزة الستة من هنا طبعا من العواميد دي، يعني انا هنا اشتغلت غرزتين عمود بلفة في الفراغ، وبعد كده اشتغلت 5 عواميد ورا بعض. والغرزة الستة هبدأ اشتغل فيها غرزة البوب كورن او غرزة الفشار، فهدخل اشتغل عمود بلفة. غرزة الفشار هشتغلها من 4 عمود بلفة، هدخل اشتغل 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة. ده كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع بالشكل ده. وهبتدي اخرج الابرة وهدخل هنا في اول غرزة من الاربع عواميد، وابتدي اسحب الخيط بالشكل ده كده واخرجه من اول غرزة. دي كده غرزة البوب كورن. وبعد كده هدخل اشتغل 5 غرز عمود بلفة. دي كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. يعني اشتغلت 5 غرز عمود بلفة في ال5 عواميد اللي ورا بعض، والفراغ بتاع غرزتين السلسلة هدخل اشتغل فيه 2 عمود بلفة بالشكل ده هيبقى شكلها. وبعد كده هرتفع غرزتين سلسلة وهعمل الركن التاني من 2 كلاستر، كل كلاستر من 3 عمود بلفة ومش هكملهم للنهاية. ده كده اول كلاستر 3 سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ اشتغل كمان كلاستر تاني بالشكل ده كده. بعد كده 2 سلسلة، وهكرر بقى اللي انا عملته في الجزء ده هكرره هنا، اعمله معاكم مرة كمان. هدخل هنا في الفراغ اشتغل 2 عمود بلفة. بعد كده في ال5 غرز اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة منهم عمود بلفة. كده تاني عمود، 3، 4، 5. في الغرزة الستة هدخل اشتغل غرزة البوب كورن من 4 غرز عمود بلفة. هدخل اشتغل 4 عواميد بلفة في نفس الغرزة. ده كده تاني عمود، التالت، الرابع. وهخرج الخيط، هاجي عند اول غرزة او اول عمود بلفة هدخل بالشكل ده وهسحب الخيط واخرجه من اول عمود. دي كده غرزة البوب كورن. وبعد كده هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض، كل غرزة عمود بلفة. والفراغ بتاع غرزتين السلسلة هشتغل فيه 2 عمود بلفة. بعد كده غرزتين سلسلة، وهدخل اشتغل الركن التالت يعتبر معايا. يبقى ده كده يبقى شكلها. هكمل كده بنفس الطريقة وارجع لكم. انا كده خلصت السطر ونهيته، وكمان ابتديت السطر الجديد بالشكل ده. عملت اول ركن معايا 2 كلاستر ما بينهم 3 سلسلة. بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، وهدخل هنا في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة. وبعد كده هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض، كل غرزة عمود بلفة. ده كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع،
الخامس بالشكل ده. وهاجي بعد كده في الغرزة اللي بعد كده او السادس، يعتبر العمود السادس، هشتغل فيه غرزة البوبكورن من 4 غرز عمود بلفة. ده كده اول عمود، التاني، التالت، الرابع. يعني انا هشتغل 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة، وبعد كده هشتغل غرزة البوبكورن بالشكل ده. وبعد كده العمود او الغرزة اللي بعد كده هشتغل فوقيها عمود بلفة، وغرزة البوبكورن اللي انا اشتغلتها في السطر اللي فات هشتغل برضو فوقيها عمود بلفة، والعمود اللي بعد كده هشتغل فوقيه عمود بلفة. يبقى انا اشتغلت 3 غرز عمود بلفة ورا بعض بالشكل ده. وبعد كده الغرزة اللي بعد كده هشتغل فيها غرزة بوبكورن من 4 غرز عمود بلفة، اشتغل 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة بالشكل ده. وبعد كده هشتغل غرزة البوبكورن بتاعتي، وبعد كده هشتغل في كل عمود من الغرز اللي فاضلة دي عمود بلفة، ما يبقوا 5 عواميد، هشتغل فوقيهم كل غرزة عمود بلفة بالشكل ده. الفراغ بتاع غرزتين السلسلة هشتغل فيه 2 عمود بلفة، غرزتين سلسلة، وهبدأ بقى اكرر تاني. هدخل هنا اشتغل الركن بتاعي، وهكرر هنا في الجنب ده اللي عملته هنا، هشتغل هنا في الفراغ ده غرزتين عمود بلفة، هشتغل فوق كل غرزة من ال5 عواميد عمود بلفة، يعني هشتغل في ال5 عواميد اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة. هاجي في العمود السادس هشتغل فيه بوبكورن في ال3 غرز اللي بعد كده، اللي العواميد يعني، او ال3 غرز اللي بعد كده اللي هو ده وغرزة البوبكورن، والغرزة اللي بعد كده هشتغل فوق كل واحدة منهم عمود بلفة، هيبقوا توتال 3 زي ده كده. وبعد كده هشتغل غرزة بوبكورن، وهكمل كده بنفس الطريقة لنهاية السطر بالشكل ده. كده انا خلصت السطر بنفس الطريقة، وابتديت السطر الجديد. عملت اول ركن، وبعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، وبعد كده انا هشتغل بنفس الطريقة. يعني انا كل سطر هيزيد معايا عدد غرز البوبكورن معايا، بس هو هيبقى بنفس الطريقة، انتوا هتفهموا انا هشتغل ازاي. هبتدي ان انا ارتفع غرزتين سلسلة، وهدخل هنا في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة بالشكل ده كده. بعد كده هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة زي ما انا بعمل في كل سطر كده. تاني عمود، التالت، الرابع، الخامس بالشكل ده كده. في الغرزة السادسة او في الغرزة اللي بعد كده هدخل اشتغل غرزة البوبكورن من 4 غرز عمود بلفة، هشتغلهم في نفس الغرزة بالشكل ده كده. وبعد كده هشتغل غرزة البوبكورن بتاعتي، وبعد كده هشتغل 3 غرز عمود بلفة في ال3 غرز اللي ورا بعض. يعني الغرزة اللي بعد كده هشتغل فيها عمود بلفة فوق غرزة البوبكورن اللي انا اشتغلتها في السطر اللي فات، هشتغل فيها عمود بلفة. والغرزة اللي بعد البوبكورن اللي هي ديت هشتغل برضو فيها عمود بلفة. يبقى انا كده اشتغلت 3 عمود بلفة ورا بعض. بعد كده الغرزة اللي بعد كده هدخل اشتغل فيها غرزة البوبكورن، هشتغل 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة، تالت عمود، الرابع بالشكل ده، واشتغل الغرزة بتاعتي. وبعد كده ال3 غرز اللي ورا بعض هدخل هنا اشتغل في الغرزة اللي بعد كده عمود بلفة فوق غرزة البوبكورن عمود بلفة، والعمود او الغرزة اللي بعدها كمان عمود بلفة بالشكل ده كده. وكمان هدخل هنا في الغرزة اللي بعد كده اشتغل البوبكورن بتاعتي تاني من 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة، 3 4 بالشكل ده. وبعد كده هشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة، يبقى توتالهم 5 غرز. ده كده تاني عمود، التالت، الرابع، الخامس بالشكل ده. وفي الفراغ بتاع غرزتين السلسلة هشتغل فيها 2 عمود بلفة، غرزتين سلسلة، واشتغل بعد كده الركن بتاعي. وده كده هيبقى شكلها اهو.
وهاجي هنا اكرر اللي انا عملته في الجنب ده، هكرره هنا، هشتغل الركن، هدخل اشتغل بعد كده 2 سلسلة، وهنا في الفراغ ده هشتغل 2 عمود بلفة، هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة. هاجي هنا هعمل غرزة بوب كورن، بعد كده هشتغل في ال3 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة، يعني هشتغل في الغرزة دي وغرزة البوب كورن والغرزة اللي وراها. هاجي هنا اشتغل بعد كده غرزة بوب كورن، وهكرر هشتغل 3 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة، يعني هنا عمود وهنا عمود وهنا عمود، وبعد كده هشتغل هنا غرزة بوب كورن تاني، وهكمل كده بنفس الطريقة. طبعا كل مرة هتلاقي عدد غرز البوب كورن بتزيد، وانا كل سطر هشتغله بنفس السيستم. هكمل كده وارجع اشتغل معاكم كمان سطر بالشكل ده. كده انا خلصت السطر ده كده شكله. وطبعا زي ما قلت لكم كل مرة غرز البوب كورن هتزيد بالشكل ده. انا ابتديت كمان السطر اللي بعد كده، عملت اول ركن، بعد كده هرتفع غرزتين سلسلة، وهشتغل انا في كل سطر بنفس الطريقة وبنفس السيستم. هبتدي ادخل في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة، اشتغل 2 عمود بلفة بالشكل ده. بعد كده ال5 غرز اللي ورا بعض كل غرزة هشتغل فيها عمود بلفة، 2 3 4 5 بالشكل ده كده. وبعد كده الغرزة الستة او الغرزة اللي بعد كده هدخل اشتغل فيها غرزة البوب كورن، هدخل اشتغل فيها 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة، 3 4 بالشكل ده. والثلاث غرز اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة عمود بلفة كده. اول عمود فوق غرزة البوب كورن هشتغل كمان عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة، هيبقى 3 غرز عمود بلفة ورا بعض. بعد كده هدخل هنا اشتغل غرزة بوب كورن من 4 غرز عمود بلفة، اشتغلهم في نفس الغرزة بالشكل ده. وبعد كده اشتغل غرزة البوب كورن بتاعتي اهو. وبعد كده هدخل في العمود اللي بعد كده اشتغل عمود بلفة، وغرزة البوب كورن هشتغل فوقيها عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة، يبقى كده 3 عمود بلفة ورا بعض. الغرزة اللي بعد كده هشتغل فيها بوب كورن من 4 غرز عمود بلفة بالشكل ده. وبرضو هشتغل 3 غرز عمود بلفة ورا بعض. ده كده العمود اللي بعد كده عمود بلفة، غرزة البوب كورن هشتغل فوقيها عمود بلفة، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة، يبقى 3 عمود بلفة ورا بعض. بعد كده هشتغل بوب كورن، هشتغل 4 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة بالشكل ده كده. وبعد كده هشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة، 2 3 4 5. وبعد كده الفراغ بتاع غرزتين السلسلة هشتغل فيه 2 عمود بلفة، غرزتين سلسلة، وهكرر تاني زي ما احنا شايفين او كل مرة غرز البوب كورن بتزيد. هكمل كده لنهاية السطر وارجع بالشكل ده كده. انا خلصت السطر، وزي ما احنا شايفين كل مرة عدد البوب كورن بيزيد. هنا السطر ده كانوا 4 بوب كورن، السطر اللي بعده هيبقوا 5. انا هشتغل كده بنفس الطريقة. طبعا تقدري ان انتي تشتغلي للمقاس اللي انتي عايزاه او الحجم اللي انتي عايزاه. انا هقول لكم الفكرة بتاعه السطر الجديد او هي اللي احنا عملناه. هدخل هنا في الفراغ بتاع غرزتين السلسلة اشتغل 2 عمود بلفة، هدخل بعد كده اشتغل في ال5 غرز اللي ورا بعض كل غرزة عمود بلفة. الغرزة الستة هشتغل فيها بوب كورن، بعد كده ال3 غرز اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة عمود بلفة. هنا عمود بلفة وعند البوب كورن عمود بلفة، وهنا عمود بلفة. الغرزة اللي بعد كده هشتغل بوب كورن، والتلاتة اللي ورا بعض هشتغل في كل غرزة عمود بلفة. هنا عمود بلفة، البوب كورن عمود بلفة، واللي بعدها عمود بلفة. هدخل هنا اشتغل بوب كورن 3 عمود بلفة ورا بعض، بوب كورن 3 عمود بلفة ورا بعض، وهنا بوب كورن. وبعد كده هشتغل 5 غرز عمود بلفة، وفي الفراغ 2 عمود بلفة. يعني
هو نفس السيستم ونفس الطريقة. طبعا كل سطر هتشتغل فيه بنفس الطريقة، فعدد البوب كورن هيزيد والمربع هيكبر معاكي. تقدري طبعا تكبريه للمقاس اللي انتي عايزاه. انا هشتغل كده سطر وارجع لكم. بالشكل ده كده انا اشتغلت كمان سطر. طبعا تقدروا ان انتوا تعملوا الحجم اللي انتوا عايزينه، ممكن تشتغلوا كمربع كبير، وممكن ان انتوا تعملوا مربعات وبعد كده تشبكوهم في بعضها. تقدري ان انت تشتغلي بيه كذا حاجة وتنفذيه في كذا حاجة بالشكل ده. شكله جميل وجديد في نفس الوقت. اتمنى ان هو يكون عجبكم ويكون سهل عليكم. متنسوش لايكات كتير، وشكرا ليكم، واشوفكم في فيديو جديد وغرزة جديدة.